مبروك على الارض. ومين فينا ما سمعش الكلمه دي زمان وانت داخل على المدرسه، واحنا في ايام رمضان ساعه الفطار وانت بتقنع ابوك وامك قبل دخله العيد بالحاجه اللي انت عايزها، والحاجه اللي انت عايزها دي كشكل وكموديل ولون، وبعد ما تجيبها ابوك يضحك في وشك ويقول لك مبروك على الارض عشان جبت الكوتش اللي انت كنت عايزه ولبسته. اكيد فاكرين الاسم ده والصوره دي. العلامه دي كانت حذاء رياضي في مصر، كانت اعلاناته يوميا قبل الساعه 7. والنهارده هيكون معانا في حلقتنا صاحب الفكره والصناعه، وهو صاحب حلقه النهارده محمد غانم. وانا بقول محمد غانم ما كنتش عارف اقول وانا بكتب السكريبت اقول استاذ ولا دكتور ولا ضابط ولا كاتب ولا مؤلف ولا رائد اعمال، وعشان كده هنحكي القصه بنفس اسلوبنا وهنسرد معاها صفات الشخصيه، وهخليكم انتوا اللي تختاروا نلقبه بايه، وهستناكم في الكومنتات. واول صفه هنتكلم فيها عن صاحب حلقتنا النهارده محمد غانم كانت صفه التفوق العسكري والفدائيه. محمد غانم كان من اوائل دفعته في الكليه الحربيه سنه 1944، وكان من امهر ضباط سلاح المدفعيه، حصل على نشان الملك فؤاد العسكري، وكان من المؤسسين لفكره المدرسه الثانويه العسكريه، وكان صاحب تاريخ في العمل الفدائي في حرب فلسطين وفي العدوان الثلاثي على مصر. وفي بداية الخمسينات كان من أمهر ضباط المخابرات المسؤولين عن قطاع الشام، صفة بيتميز بيها كضابط جيش مقاتل ثم رجل مخابرات ناجح. الصفة الثانية كانت كاتب ومؤلف. من حبه في الكتابة جمع تجربته أثناء تأدية الخدمة العسكرية وسماه كتاب 14 شهر فدائي، وألف الكثير من القصص القصيرة واللي كانت بتتنشر في مجلة الرسالة اللي كان رئيس تحريرها في الفترة دي يوسف السباعي، وتم اعتماده في الإذاعة مؤلف للتمثيليات سنة 1952. وأثناء فترة عمله في المخابرات كان متواجد في لبنان، كان مدير لفرع لشركة النيل للإعلان في بيروت، ونجح في المهمة هناك حتى إن الحكومة اللبنانية عينت مستشار رسمي للإعلام في مجلس الوزراء اللبناني. والصفة الثالثة كان بطل رياضي، كان بيحب الرياضة، وكانت الرياضة المفضلة لعبة الهوكي، كان الجناح الأيسر لفريق الهوكي بالنادي الأهلي والمنتخب الوطني، ثم حكم دولي للعبة، وكان رئيس الفريق القومي للهوكي في دورة البحر الأبيض المتوسط في مدينة نابولي في بداية الستينات، ورجع بالميدالية الذهبية، أول فريق مصري رسمي بيشارك في بطولة رسمية وبيحصل عليها. الصفة رقم 4 رائد أعمال ناجح. كتير بيشتغلوا في الأعمال وفي البيزنس، ولكن مش أي شخص يقدر يحول العمل إلى تطوير ونجاح، وعشان ينجح فكرة جديدة دي بتكون صفة في رائد الأعمال الناجح، ودي بتبقى صفة مهمة جدا في الشخص. رجع للقاهرة في نهاية الخمسينات، وأول من اقترح على الرئيس عبد الناصر فكرة شركة النصر للتصدير والاستيراد، وكان بيصر ان تكون كلمة التصدير قبل الاستيراد، شركة تخدم الاقتصاد المصري وتفتح الباب قدام مصر عشان تقدم نفسها للعالم. وفعلا وافق عبد الناصر ودعم الشركة. الصفة رقم 5 القيادة. لكل فريق عمل ناجح قائد بارع وقادر على التحدي ومواجهة الصعوبات. أما الرئيس عبد الناصر وافق على الفكرة وقرر انه يدعم الشركة براس مال، ده خلى محمد غانم يبدأ يختار فريق عمل يتم اختياره بعناية وتدريبه. ركز قوي معايا على جملة اختيار بعناية والتدريب، مهم دلوقتي لنفسي ولغيري في الوقت ده، عشان معظم الأعمال حاليا بتعاني من الكفاءات ومن قلة العمالة. انك تقدر تختار كويس وتدرب، السر هيكون في تدريب العمالة والكفاءات. ودي كانت نصيحة. نرجع تاني لعمنا محمد غانم، بعد ما اختار بدأ في دراسة كل ما تحتاجه مصر في الفترة دي وإمكانية الحصول عليه من الأسواق الناشئة بما يسمح بتقليل التكلفة. وعلى سبيل المثال رقم 1 كان الإصلاح الزراعي، كنا محتاجين جرارات ومبيدات وسماد. رقم 2 مشروع التصنيع الوطني، كنا محتاجين ميكنة وخطوط كهرباء ومواتير. رقم 3 مستلزمات النهضة العمرانية، ومحتاجين فيها لواري وأوناش ومعدات صرف. كل ده قدر يوفره بفريق عمل دؤوب، قدر يلف المعارض الدولية وأسواق دول الكتلة الشرقية عشان يبحث عن الأفضل والأقل تكلفة. الصفة رقم 6 صاحب رؤية ونظرة للمستقبل.
في بداية الستينات كان تحرر معظم الدول الأفريقية من الاستعمار. شاف في قارة أفريقيا في الوقت ده أسواق واسعة وفرص عمل، ووجودنا في الفترة دي هناك كانت مصر محتاجة إليه. وعرض على عبد الناصر الفكرة مدعومة بوجهة نظر اقتصادية سياسية مخابراتية، وبرغم ان المهمة ما كانتش سهلة لان البلاد الافريقية في الفترة دي كانت مجهولة تماما بالنسبة لنا. والنقطة رقم 2 ان اسرائيل بدعم من امريكا كانت متوغلة داخل افريقيا، ولكن نجحت الفكرة ودخلت مصر افريقيا مش من باب السياسة ولكن من باب شركة النصر للتصدير والاستيراد. وأصبح للشركة خلال 5 سنين 25 فرع في أفريقيا طولها بعرضها. وعلى سبيل المثال في النيجر كان في مبنى لشركة النصر هناك بيتكون من 8 طوابق. كان بيعتبروا رئيس النيجر إن مصر عملت الهرم الرابع عندها. وفي غانا في مزارع البن كان بيرفرف علم مصر هناك، لأن كان بيتم تصدير البن بعد إنتاجه وتسويقه. شركة النصر اللي بدأت بشقة من أوضتين بشارع طلعت حرب، بعد 10 سنين كان ليها 49 مكتب داخل وخارج مصر، و13 باخرة بتشيل 70% من الصادرات المصرية. الصفة رقم 7 كان حلال مشاكل، راجل مبادر يحل مشكلة ما يصدرش مشكلة، ودي صفة مهمة بيتحلى بيها الناس الناجحة في الفترة دي. رغم التوغل والنجاح الأفريقي لكن كان في انخفاض في الطلب على الأقمشة المصرية، وبعد الدراسة ومعرفة السر كان الحل منه تصدير الأقمشة المصرية إلى المصانع في إيطاليا عشان يطبع عليها النقشة الأفريقية بألوانها وإعادة تصديرها مرة أخرى إلى أفريقيا، وبكده يكون احتكر السوق من جديد. الرز والأفارقة لما كانوا بيطبخوا الرز كانوا بيغلوه على درجة الغليان عشان يحافظ على قشرته، وده اللي خلاه أنشأ في المحلة مضرب للرز المغلي. الصفة رقم 8 وهي عدم اليأس. الشخص الناجح الطموح المثابر لازم يكون عنده صفة عدم اليأس ويتحلى بيها. محمد غانم بعد كل النجاح ده تم إبلاغه بقبول استقالته ومنحه أعلى النياشين ومعاش استثنائي، وده اللي كان وافق عليه الرئيس السادات. الراجل ما زعلش من الإقالة لأنها ما كانتش استقالة، هو اتفاجئ بإقالته وما فكرش إنه يطلب يقابل الرئيس ولا معرفة الأسباب اللي أدت إلى الإقالة ومناقشة الموضوع والسبب ومراجعة القرار، ورفض استلام النياشين واختار إن يسافر الكويت. الصفة رقم 9 وهي البدء من جديد. ابدأ من جديد، مش جايز المرة دي تكون قصتك أحلى. بعد ما سافر محمد غانم إلى الكويت رجع مصر تاني سنة 1980، واما رجع مصر فتح في القاهرة مكتب استشاري لدعم المشاريع زي منصة يمارس من خلالها حرفته وهي صناعة النجاح. كان المكتب بيقوم على أسس وفكر. رقم 1 التأسيس الصحيح للمشروع، 2 دعم المشاريع، 3 النهوض بالمشروع اللي عنده مشاكل ويعمل له ورشة عمل ويقوم أفراده ويعلمهم. وفي الفترة دي جاله مهندس كان راجع من أمريكا وكان مفتون قوي بفكرة الأحذية الرياضية هناك، ومصر ما كانتش تعرف في الوقت ده غير باتا اللي كان بيتلعب بيه ماتشات كورة من 10 ماتشات ل20 ماتش، وبعض الأحذية الرياضية المستوردة اللي جاية مع الناس اللي راجعة من الخليج أو سوق بورسعيد الحر. عجبته الفكرة وبدأ يدرسها، درس سوق المنتج وهل السوق هيتقبله ولا لأ، وهيكون رخيص ولا غالي، والمواصفات بتاعته هتمشي مع المجتمع بتاعنا ولا لا. كل ده كان في الدراسة. أسس المصنع وكان من أوائل المصانع في منطقة العاشر من رمضان، ورغم صعوبة الظروف في المنطقة دي في الفترة دي بسبب الكهرباء ومصدر المية والتليفونات، في الفترة دي كانت العمالة بتروح المصنع محملة جراكن المية معاها، كانوا بيتواصلوا مع الإدارة عن طريق البريد، إلا إنه كان بيتواجد في المصنع ومع العمالة كان بيشرف بنفسه على تحسين جودة المنتج، وكان بيقف ضد فكرة الاستعجال على طرحه عشان يوصل لأفضل مستوى ويقدم سعر كويس مع حاجة أنيقة ومريحة. وكان دايما بيقول اصبر لغاية ما ترضي، واشتغل على التسويق كويس جدا، واتفق مع طارق نور على تولي موضوع الدعاية. كانت الفترة الزمنية بين عرض الإعلانات التلفزيونية وعرض المنتج في الأسواق فترة حلوة جدا، جعلت
وجعلت كل الناس اللي كانت مهتمة بالمنتج ده وطرحه تكون في حالة ترقب، ورفعت من أسهم المنتج قبل وصوله للفاترين. كوتشي شو ولا في الأحلام. الطلبة والمدارس كان الملعب الأساسي للمنتج ده، وبالفعل نجحت الفكرة وانطلق المنتج وتوغل المنتج في تفاصيل الحياة اليومية للمصريين. في البداية كانت الفكرة صعبة وبعض المدارس كانت بتعترض عليه، واعتبرت ان التخلي عن الحذاء الاسود في المدرسة لصالح الكوتشي يعتبر مخالف للتعليمات. ولكن مع قوة الانتشار للمنتج محدش قدر يقاوم الفكرة وفرض نفسه وتوغل في حياة الكبار، حتى ان الاباء نفسهم كانوا بيستنوا تخفيضات بداية العام الدراسي. ومش بس التخفيضات، مع التخفيضات كانت الراحة. الكبار كانوا بيرتاحوا من فكرة ان الحذاء المدرسي اللي كان معتاد عليه في الفترة دي كان بيحتاج اصلاح كتير متكرر خلال السنة، لكن الكوتشي بيكمل طول السنة. واصبح اي حذاء رياضي في مصر بيتقال عليه كوتشي، وبدأ يظهر منافسين عالميين مثال اديداس وتوكيل لوتو. وفي الفترة دي ومع النجاح كان غانم ساب الملف للشركاء، ولكن مع بداية دخول المنافسين وقرار فتح الاستيراد قرر العودة مرة أخرى بعد شعوره بالقلق على المنتج، وبدأ يشرف مرة أخرى على الإنتاج وأنتج موديل 88. رغم إن الشركة طرحت موديلات كتير إلا إن الموديل ده اللي كان أشرف عليه بنفسه هو الأكثر مبيعاً بين الموديلات والأكثر طلباً من جميع الوكلاء والموزعين طول الوقت. قالوا عن محمد غانم فاتح أفريقيا والفدائي ومؤسس شركة النصر للتصدير والاستيراد، وفي الستينات أرسلت له جامعة في أمريكا إن تم اختياره من ضمن أهم 600 رئيس شركة حول العالم. كان بيردد دايما مقولة إن النجاح بيتبني بعزيمة الرجال، ولكل حلقة رسالة. ورسالة حلقة النهاردة عن صناعة النجاح. النجاح مش طريق مفروش بالورود، ده عرق وتعب وأوقات كتير بتشك فيها في نفسك، لكن صدقني كل خطوة بتاخدها وانت مؤمن بحلمك هتوصلك. ما تستسلمش، ابدأ وكمل حتى لو الطريق طويل. النجاح عمره ما كان حظ، ده اختيار انك تصحى كل يوم وتكمل مهما الدنيا وقفت قصادك. وافتكر دايما انك لو تعبت دلوقتي هترتاح بعدين، بس لو وقفت عمرك ما هتوصل. وبكده تكون خلصت حلقتنا ورسالتنا. ولو حلقة النهاردة ورسالتها عجبتك ما تنساش دعمك للقناة بلايك وشير. أقاويل شرف.